السلام عليكم. النهاردة وصفتنا وصفة السويس رول، بس مش أي سويس رول. النهاردة سويس رول الوردة، من الوصفات الجميلة جدا جدا جدا، من الوصفات السهلة جدا جدا، مقادير مظبوطة 100%. أهم حاجة نمشي مع الخطوات بالظبط. حاجة سهلة قوي قوي قوي، وفي نفس الوقت زي ما احنا شايفين جميلة جدا جدا جدا. شايفين الشكل جميل ازاي؟ شايفين الفتحات؟ يعني عجينة هشة جدا، مقادير مظبوطة، خطوات مظبوطة، هتطلع لنا سويس رول مظبوط. يلا نبدأ. بسم الله. هنستخدم 4 بيضات. هناخد في الأول البياض لوحده، 4 بياض بيض. هنحط عليهم 100 جرام من السكر ونضربهم كويس قوي. أهم حاجة تكون البولة ناشفة جدا جدا جدا، المضرب ناشف جدا جدا جدا، مفيش ولا نقطة مية. نضرب كويس قوي لحد ما يديني كريمة، هنعمله مرنج يعني. خلاص هنركنه على جنب. بعد كده نستخدم 4 بقى صفار البيض. وهنحط عليهم 80 ملي من الزيت، و100 ملي من لبن حليب، وفانيليا، شوية من الملح، وعصرة من الليمون، هنضرب كويس قوي لحد ما كله يمتزج في بعضه. هبدأ أضيف الدقيق عندنا هنا 85 جرام. مقادير بسيطة جدا جدا جدا. أهم حاجة خطوة البياض الأولانية، إن ما يكونش فيه أي حاجة في البولة ولا في المضرب، عشان يديني مرنج كويس. هو ده اللي هيعمل لي الهواء اللي هندخله في الكيكة، يديني هشاشة مظبوطة. أضرب الخليط كويس قوي، هيبقى زي خليط الكيك لكن أخف شوية. هبدأ أضيف على مراحل بقى، أخد شوية من الخليط الأولاني اللي هو البياض، شوية كده بالمعلقة أو بالسباتولا، وأدخل في الصفار من تحت لفوق، من تحت لفوق وأقل لحد ما يختفي البياض شوية. أرجع أزود شوية كمان، أعملها بقى على 4 مراحل مثلا. أخد شوية وأخلط، شوية وأخلط، أما يختفوا أضيف الباقي لحد ما خلصت الكمية كلها. وبالراحة علشان ما طلعش الهواء اللي دخلناه في البياض، هو ده اللي هيديني الهشاشة في الكيك من تحت لفوق. شايفين بقت لمعة ازاي، متجانسة كلها مع بعضها. شايفين السمك والقوام. هبدأ أقسم الخليط على بولتين، أحاول بقى يكونوا يعني قد بعضهم شوية، يعني مش مشكلة لو واحدة أكتر من التانية، حاجة بسيطة، لكن يعني عشان يديني تقسيمة مظبوطة. هضيف على واحد فيهم معلقة كبيرة من الكاكاو الخام، وأقلب برضو من تحت لفوق عشان ما طلعش منه الهواء. هكون محضرة صينية فرشة فيها ورق زبدة، وأبدأ كده بالمعلقة أو بمغرفة، هاخد مرة من الخليط الأبيض، وفي النص أحط مرة من الخليط اللي بالكاكاو، وهفضل كده لحد ما أخلص كل المقدار، مرة أبيض مرة كاكاو، مرة أبيض ومرة كاكاو، لحد ما أخلص الخليط كله. أحاول يعني يكون الجزء الأخير خالص شوية صغيرين خالص من الكاكاو.
انا خدت كل المقدار اللي عملناه، حتى لو ما جاش معايا اهزه هزه كده بسيطه يتوزع في الصينيه. طبعا اكون مشغله الفرن بقى على 170، خبطتين كده على الترابيزه علشان يظبط. هجيب خله واجي من زوايا الصينيه من بره لجوه للمركز بس، وامسح الخله من بره لجوه. خلصت الزوايا ابدا اقسم الجناب برضو من بره لجوه. الخط اللي اعمله هنا اعمله الناحيه التانية. شايفين الورده بدات تبان؟ طبعا لو احنا عايزين الورده بتلاتها باينه كبيره هكتفي بكده بس. عايزين اكتر ازود، انا هنا زودت. شايفين؟ ادخلها الفرن، هتاخد تقريبا يعني 35 دقيقة 30 دقيقة على حسب الفرن. اكون محضرة اي حاجة جامدة بقى من تحت، صينية بقى، القطاعة، اي حاجة، واحط عليها ورقة زبدة علشان اقلبها. اشيل بالراحة كده وابدأ اسلك ورقة الزبدة اللي كانت في الصينية بالراحة بالراحة خالص. هتطلع طبعا بكل سهولة، بس عشان لو في حاجة في الورقة لازقة. شايفين؟ اهو يعني ما شاء الله من انجح المقادير، مقادير مظبوطة جدا جدا جدا. هجيب شوية من العصير، اي عصير بقى، انا هنا مستخدمة عصير تفاح، اشرب بيه السويس رول علشان اطعمه شوية وفي نفس الوقت اطريه شوية عشان لما نيجي نلفه يكون سهل معانا. طبعا احنا ممكن نلفه بالطول او بالعرض، لو عايزاه تخين هنلفه بالعرض، ولو عايزاه طويل هنلفه بالطول. طبعا عشان ما تكونش تخينة قوي فانا هلفه بالطول. هشيل الزوايد علشان ما تكونش تخينة. صراحة انا هنا ما كانتش تخينة معايا، بس عشان لو حد عايز يعملها يعملها، يعني انا لو لفيته من غير ما اقطع كان هيتلف معايا بكل سهولة. هنحشي من جوه بقى اي حشوة حابينها. انا هنا حشيت بالنوتيلا، هوزعها على السويس رول. ممكن احشي كريم شانتيه، ممكن احشي مربى، اي حاجة نحبها، جناش شوكولاتة، اي حاجة، كريم شانتيه وفاكهة. لكن انا هنا عشان مستخدمة كاكاو بره، انا هنا استخدمت النوتيلا. بالراحة بقى واخد اول لفة من السويس رول لان هي دي اللي هتبقى من جوه. الف واحاول بالراحة بقى اشيل ورق الزبدة اللي احنا حطيناه. شايفين الوردة بدأت تبان معانا؟ بالراحة خالص والف. اول جزء اسلكه، ارجع اشيل ورق الزبدة واتنيه عشان يسهل عليا في اللف. انا هلف باستخدام ورق الزبدة اللي انا حطيته في الاول على البلانشة يعني، او على صينية لو استخدمنا صينية. الف واتني ورق الزبدة وازق بيه، الف وازق بيه. شايفين الوردة؟ شايفين ظهرت ازاي؟ طبعا انا الورقة دي خلاص مش هعرف الف بيها السويس رول، فهستخدم ورقة تانية تحتيها على طول والف السويس رول واسيبه شوية بس علشان ياخد الوضع الجديد والشوكولاتة تمسك في الطبقات اللي لفيناها. شوية صغيرين، ممكن نحطه في التلاجة وممكن لا. طبعا الجو بردي فممكن ما نستخدمش التلاجة. شايفين المنظر؟ شايفين الجمال؟ شفتوا الوردة طالعة شكلها حلو ازاي؟ يا ريت
وصفة النهاردة تكون عجبتكم. مقادير مظبوطة جدا جدا جدا. شايفين الفتحات؟ يعني عجينة هشة جدا، مقادير مظبوطة، خطوات مظبوطة، هتطلع لنا سويت رول مظبوط. ما تنسوناش بالاشتراك في القناة، لايك وشير، والسلام عليكم.